تنساب في أحرف هند فتبكيها، وإن تناسيتها عمدا تناديها. تنساب في أحرف هند فتبكيها، وإن تناسيتها عمدا تناديها. فقلت يا حف إن أدري تهيم بها، فقال هل عشت إلا في لياليها. فقلت يا حرف إن أدري تهيم بها، فقال هل عشت إلا في لياليها. إن الحروف بذور ليس ينبتها ماء العيون ولا الأمطار تحييها، لكنها تنتشي إن قلت في وله هند هند هند، وتهتز في شوق قوافيها. لكنها تنتشي إن قلت في وله هند، وتهتز في شوق قوافيها. هند وترفع ذات النقد نقطتها، وتنحني ألف حبا لترضيها.